بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درس اليوم هو درس الليكسيك من كتاب Mes apprentissages en français 5e année primaire. درس ليكسيك من كتاب Mes apprentissages الخامس ابتدائي صفحة 114 114. نبدأ على بركة الله. لا سينونيمي، الترادف والمرادفات. نعم. J'observe et je découvre. Il est impossible de laisser Gazelle sur le bord de la route. Gazelle باقي نعقل على هذيك السيارة اللي كانوا مشاو فيها دوك العائلة الهند، سموها Gazelle. Il est impossible de laisser Gazelle sur le bord de la route. Il est impossible de laisser Gazelle sur le bord du chemin. لاحظوا نفس الجملة تتبع. Il est impossible de laisser Gazelle sur سطر. Il est impossible de laisser Gazelle sur le bord de la route, le bord du chemin. Il est impossible de laisser Gazelle sur le bord de la voie. لاحظوا كاينين ثلاثة نتاع الجمل. السطر الأول بحال نفس الجمل تيختلفوا في واحد الكلمة، يعني نفس الجمل تيختلفوا في كلمة معينة. واش كاين؟ من المستحيل ترك لا غازيل على جانب الطريق. نفس القضية هنا. il est impossible يعني من المستحيل ترك السيارة لا غازيل على الطريق، يعني على جانب الطريق. كذلك لا فوتية تسمى الطريق، لا شوسي. ندوزو je manipule et je réfléchis. Je manipule et je réfléchis. 1. Souligne ce qui change d'une phrase à l'autre. يعني نديرو سطر تحت ماذا ما يتغير أو ما يتغير في من جملة إلى أخرى. أشنو اللي درناه وما درناه هنا؟ سطرنا على لا غوت. أش اللي تتغير بين هاد الجملة وهاد الجملة؟ هي لا غوت، لو شومان، لا فوا. احنا سطرنا عليهم دو لا غوت، دو شومان، دو لا فوا. هذا هو السؤال الأول. ندوزو السؤال الثاني. Par quel mot a été remplacé le nom route dans la phrase B ou C? أشنو هما الكلمات؟ Par quel mot a été remplacé le nom؟ هاد لو نون route باش تعوضو فاش في الجملة B و C. باش تعوضو لا غوت في الجملة الثانية تعوضات بالشومان، وفي الجملة الثالثة تعوضات بلا فوا، وعندهم نفس المعنى تقريبا، نفس المعنى. شوفوا السؤال الثالث. Est-ce que le sens de la phrase change؟ واش المعنى نتاع هاد الجمل تبدل؟ لا، نفس المعنى. واخا تتبدلو كلمات نفس المعنى، حيت هنا تتسمى المرادفات، تعطيو نفس المعنى. الطريق، جنبات الطريق. حنا باللغة العربية هكا ما يشبان، ولكن بالفرنسية عنده مجموعة من الكلمات تعطي نفس المعنى حتى في العربية. Est-ce que le sens de la phrase change؟ Non, le sens ne change pas. لم يتغير. واخا غيرنا الكلمات ولكن لم يتغير المعنى. Comment appelle-t-on ces mots qui ont presque le même sens؟ Comment appelle-t-on ces mots qui ont presque le même؟ اش نسميو هاد الكلمات اللي تيكون عندهم تقريبا، لاحظوا هنا تقريبا ماشي غير تقريبا نفس المعنى، تتسمى دي سينونيم، المرادفات. هاد السينونيم تيليقوا نعطيهم بهم نكتبوا شي انشاء، شي كتاب، شي نص، خاصو يكون عندنا لي سينونيم كتير، يعني كلمات كتير باش ما يكونش التكرار. نعاودوا نفس الكلمه، الطريق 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 الطريق، ماشي بالضبط نعاودوا نفس الكلام. داكشي باش تحتاجوا لهاد السينونيم، تنبدا تنغيروا ولكن تيبقى نفس المعنى يتداول. نمشيو للجو غوتيان. On appelle synonyme des mots qui ont le même sens. لاحظوا هنا ننادي أو نسمي les synonymes المرادفات أو الترادف les mots، يعني كلمات des mots qui ont le même sens، لهم نفس المعنى، أو presque هي تقريبا، presque le même sens أو تقريبا نفس المعنى، إما نفس المعنى أو تقريبا نفس المعنى. souvent il en existe plusieurs، يعني موجودين كتار. exemple magnifique، رائع. beau، جميل. splendide، رائع كذلك. merveilleux، كذلك رائع.
أو جميل. فهمنا؟ تنقولو ذكريات رائعة، merveilleux souvenir. هادو كلهم عندهم نفس المعنى وكلمات مختلفين في الكتابة. مثال الثاني énorme ضخم، grand كبير، gigantesque عملاق، هائل، إلى غير ذلك. On les utilise pour éviter les répétitions à l'écrit. هادشي باش قلت لكم قبيل تنستعملوهم باش نتفاداو التكرار، حيت في التكرار تتكون النص أو برودكسيون إكريت، يعني الإنشاء ولا شي تيكون ما عندوش دلالة مزيان، ما تيكونش باين مزيان إلا درنا التكرار. دونك تنستعملو لي سينونيم باش يبان لينا النص ديالنا أو الإنشاء ديالنا مزيان. Exemple 2. Exemple 1. Exemple. Nous sommes impressionnés par la caravane. Nous sommes impressionnés par la roulotte. هنا كارافان تتعني هذاك المنزل المتنقل اللي كنا شفنا في دوك العائلة اللي غادي للهند، ولا غولوت كذلك جرار تيمشيو في نفس المعنى. Les synonymes appartiennent en général à la même catégorie grammaticale. يعني لي سون تينتميو لنفس الفئة النحوية، بمعنى إلا كان فعل تنعطيو السينونيم فعل، كان اسم تنحاولو نديرو الاسم، صفة adjectif تنديرو adjectif إلى غيره. Exemple. Une traversée, un voyage. Non. نحطوه. Une caravane, une roulotte. Non. اسم. Se réveiller, se lever. لاحظوا هنا فعل se réveiller, se lever. Deuxième مرحلة je m'entraîne. Barre l'intrus dans chaque liste. l'intrus كي تنقول لكم هو الداخل، شي هو اللي ما تيمشيش في نفس المعنى أو نفس العائلة نتاع مجموعة من الكلمات. مثلا entendre سمع، regarder لاحظ أو شاهد، voir كذلك لاحظ أو شاهد أو رأى، observer كذلك. لاحظوا هنا استعملنا السمع الأذنين وهنا درنا العين. لاحظوا regarder voir يعني شكون اللي ما داخلش معاهم هو entendre باغ. نمشيو لبي. grand كبير ضخم، immense كذلك ضخم، minuscule صغير جدا، gigantesque عظيم. كبير هنا صغير، يعني هذا ما داخلش معاهم، هذا صغير. باش تعرفوا الداخل يعني شي واحد اللي ما غاديش في نفس العائلة. سي calme tranquille brillant silencieux. calme هادي، tranquille تا هو هادي، brillant لامع، هنا silencieux سكون هذا brillant لامع. دي avion auto voiture automobile. لاحظوا هذا auto تمشيو على الأرض، voiture تمشي على الأرض، automobile تمشي على الأرض، avion تمشي في السماء يعني avion. ami camarade cousin copain. ami صديق، camarade كذلك صديق، cousin ولا عم ولا عمة إلى غير ذلك. هنا تنقول هنا cousin ابن العم أو لا ابن الخال، وهنا copain صديق. لاحظوا هنا كلشي صديق، وهنا ابن العم أو ابن الخال تنقول ليه cousin بالفرنسية. تا هو الدخيل. نمشيو للتمرين السادس. recopier les mots suivants constituant 4 séries de synonymes. recopier les mots suivants غادي نعاودو نقلو هاد الكلمات en constituant 4 séries، يعني نديرو 4 سلسلات من السينونيم مترادفات. مثلا نبداو بالاولاني مولوس. الى عقلتو راه قلنا هو دوك الكلاب الضخمه مولوس. نشوفو شكون اللي بغا يجي معاه، تقريبا تكافؤ. فواياجي سافر ما يمكنش، سو ديبلاسي انتقل ما يمكنش، شيان ها هو شيان حيوان تا هو مولوس. أغيتي توقف، غاغي ركن سيارته، بو جميل أنيمال حيوان، ستاسيوني جولي بارتيغ مينيون. مزيان. نمشيو للكلمة الثانية. هذا هو حيدناه، شيان حيدناه، حتى أنيمال تا هي راه بتكون عند حيوان أنيمال. نمشيو لفواياجي. بتكون عندي فواياجي، سو ديبلاسي تا هي راه سو ديبلاسي بحالها سو ديبلاسي، لأن السفر فيه التنقل. سو ديبلاسي مشى فواياجي مع سو ديبلاسي. أغيتي
يعني توقف. غاري حتى هي ركن يعني وقف سيارته. بو جميل. نشوفو هاد بو حتى هي وفي نفس الوقت وقت ما لقينا واخا درنا غاري. بو جميل انيمال حيوان راه حيدنا. ستاسيوني ها هي ستاسيوني حتى هي توقف او وقف اركن سيارته. ستاسيوني ها هي. جولي بارتير مينيون. بارتير مينيون. بو نمشيو لبو دوكا ستاسيوني مشى. بو جولي مينيون. كاين هنا بقات عندنا هنا بارتير. بارتير غادي ندخلوها باش انتقل او كان فاش غادي ندخلو لاغيتي يعني جولي. شنو هما الكلمات اللي ما درناهمش هنا؟ مولوس مشى. فواياجي هاهي هنا. سو ديبلاسي هاهي هنا. شيان هاهي هنا. اغيتي اغيتي هاهي. كاغي هاهي. بو هاهي. انيمال هاهي. ستاسيوني هاهي. جولي مع بو. بارتير انطلق أو سافر بتجي مع فواياج. بارتير. مزيان. دونك التمرين السادس كاع قديناه. ندوزو جو ميفالو. انا راه حاولت نقاد التمرين باش نشيط عليكم الوقت ما بقاوش نقادوه من جديد ونكتبو كلشي ونضيعو الوقت نتاع الكتابه. Recopie les mots ci-dessous et forme des couples de synonymes. Aventure أنا حاولت نكتب حتى المعاني. مغامرة. بغيي لمعان أنا كتبت افونتور ونشوف شكون اللي معاه. بغيي لمعان ماشي مشكل أو المعة. موفمون حركة. جويو ماشي جويو مجوهرات. فار عمل وتتكون عنده مجموعة من المعاني على حسب الجمل. سانتيي تلألأ لؤلؤ. بيجو مجوهرات. غيسي حكاية. باركورير شنو باركور؟ يجوب بحال يسافر يجوب المناطق إلى غير ذلك. جست حركات. استوار هو تاريخ شي حاجة. فواياجي شنو هي؟ سافر. مزيان. افونتور نشوفو دوكا هاد افونتور ماهيش بغات تجي قلنا فواياج. لاحظوا كلمة كلمة قلنا قبيلة عند لي سونونيم ابارتيان اون جينيرال على ميم كاتيجوري غراماتيكال. إلا درنا كلمة تكون كلمة حداها. اسم فعل ادجيكتيف دوكا افونتور نقلبوها شكون اللي بغا يجي معاه في نفس العائلة في الاسماء التالية. افونتور غادي يجي معاه فواياج. هاي فواياج. بغيي سانتيي تلألأ. مزيان. موفمون جيست حركة. لاحظتوا اسم موفمون باس اعتذر. جيست درت هذا يعني متقاربين. هذا الرمز هذا هكا تكتب يعني تقريبا بحال. جويو اللي هما بيجو اكس هنا ماشي اس. جويو بيجو. غيسي استوار. فار باركورير يعني هنا فار يقدر يكون تا باركورير تعني بفار. التمرين الثامن صفحة 115. Dans chaque phrase, remplace donner par l'un des synonymes proposés. Dans chaque phrase, remplace donner يعني هذا الفعل donner par l'un des synonymes proposés. هاد لي بروبوزي اللي مقترحات كاين برودوي اوفر انديك اكورد ديستريبيو. غادي نلقاو هاد دوني في هاد الجمل اللي كاينه ونعوضوهم اما ببرودوي على حساب الجمله. كل جمله واش تعنينا. لا مامون دون لي غاليت او زونفون. لي غاليت هما الفطائر الكعكات الى غير ذلك. لا مامون دون اش تعني هنا دون؟ مامون تتوزع ديستريبي. B. Cette carte donne des indications sur le chemin à suivre. Cette carte donne des indications. هاد الخريطة تعطي بعض توجيهات على طريق المواجب اتباعها. هنا شنو دون indique indication indique. C. Papa
donne une grande importance au temps. هنا راه دوك هاد الجملة غادي نعاودوها و دون بغيت نعاودها بانديك، وهاد الجملة تاهي نعاودها و دون نعوضها بديستريبي. أنا درت واحد المثال، بابا أكورد، هاد دون هادي عوضتها بأكورد، أكورد اون غروند امبورطونس، يعني غير نعاود نفس الجملة، بابا اون غروند امبورطونس دو طون. الفرق هو دون حطيت ليها أكورد. دي سيت أرب دون دي دات ديليسيوز، هاد الشجرة عطات واحد ثمار رائعين، لذيذ رائع إلى غير ذلك. يعني فاش تنقولو دون يعني برودوي، تنتج، لأن هي عطاتنا يعني تنتج. لانفيتي دون ان كادو او نوفو ني، يعني هنا الضيف عطا واحد الهدية لمن؟ للمولود الجديد. أشنا هي دون؟ هي أوفر في هاد الجملة هادي. 9. Choisis le synonyme pour remplacer ce qui est souligné. choisis يعني تنختارو المرادف باش لي pour remplacer ce qui est souligné. هادو اللي واحد الكلمات المسطرين تحتهم في هاد الجمل نعوضهم إما بأغيفي أو لا فول على حساب المعنى. نشوفو Le trajet en avion a duré presque 2h30. فاش تنمشيو في الطائرة يعني تتسمى لو فول، نعوضو هذا باش بلو فول. لو فول ا دوري، لو فول ا دوري بريسك 2h30، غير عاودناو بدنا تراجي اون افيون بالفول. بي لو جروب دو touristes est impatient de débarquer à la place de la fontaine musicale. débarquer اش تعني هنا؟ arriver. le groupe de touristes est impatient d'arriver à la place de la fontaine musicale. نرجو أن تكونوا قد استفدتم من هذا الدرس. لا تنسوا الاشتراك بالقناة ووضع تعليقاتكم لتحسين المحتوى، ونحن رهنا الإشارة للإجابة عن جميع تساؤلاتكم. وإن كان لديكم درس ما تريدون إنجازه فنحن رهنا الإشارة، يكفي وضعه في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.